الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، فمن الوسائل الشرعية المهمة لمنع انتشار العدوى والوباء الحجر الصحي. فأما ما يفعله المسلم إذا وقع الطاعون والوباء في بلد، فقد بينه الرسول صلى الله عليه وآله وسلم. فعن أسامة بن زيد رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الطاعون رجز أرسل على طائفة من بني إسرائيل أو على من كان قبلكم، فإذا سمعتم به بأرض فلا تقدموا عليه، وإذا وقع بأرض وأنتم بها فلا تخرجوا فرارا منه. متفق عليه. وهذا ما وصل إليه الناس فيما يتعلق بالأمراض المعدية وما أشبهها، فإنهم يدندنون حول الحجر الصحي وأمثال هذه الأمور، ولكن النبي صلى الله عليه وآله وسلم يدل على ذلك بأخصر عبارة وأوضح بيان. فإذا سمعتم به أي بذلك الوباء، والعلماء يقولون إن الطاعون يدخل فيه كل داء يصير وبائيا، فلا يتوقفون عند حدود الطاعون بالمعنى الطبي، لأن له ما يسببه وله أعراضه وله علاجه بالمعنى الطبي فيكون محدودا. قالوا: ولكن ذلك يشمل كل داء يصير داء وبائيا. فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول: إذا سمعتم به بأرض فلا تقدموا عليه، يعني عافاك الله تبارك وتعالى منه وأنت في أرض فيها عافية، فلا تقدم على أرض قد ظهر فيها الوباء. قال: وإذا وقع بأرض وأنتم بها فلا تخرجوا فرارا منه. وهذا يدلنا على أن الإنسان ينبغي عليه أن يكون حسن التوكل على الله تعالى، لأن النبي صلى الله عليه وآله وسلم دلنا هاهنا على أمر عقدي، فقال صلى الله عليه وسلم: فلا تخرجوا فرارا منه. ويترتب على هذا أمر طبي، لأن الإنسان قد يكون حاملا للمرض ولم تظهر أعراضه عليه بعد، ثم تظهر تلك الأعراض بعد حين، فيكون صحيحا في الظاهر فيعتقد أنه لم يصب، ويكون في حقيقة الأمر مصابا، فيتحرك بهذا المرض حتى ينشره بين الناس، وربما دخل بلدا في عافية فكان سببا لانتشار الوباء فيها. ولكن النبي صلى الله عليه وسلم يرجع ذلك إلى حسن المعتقد والتوكل على الله تعالى. وإذا وقع بأرض وأنتم بها فلا تخرجوا فرارا منه. ولكن ماذا يعني وضع الشخص في الحجر الصحي؟ الجواب: يعني اتباع عدة إجراءات، وهي البقاء في المنزل، والابتعاد عن الآخرين، والتأكد من غياب أعراض المرض وتتبعه، والاتصال بالطبيب فور ظهور الأعراض. وأما التخصي الوبائي فهو سلسلة من الإجراءات المستخدمة لتحديد مصدر المرض وأي عوامل أخرى تساعد في انتشاره، كما أنها تستخدم لتحديد الأشخاص المصابين وظروف انتشار المرض وطريقة انتشاره. ويتطلب ذلك، أي التخصي الوبائي، يتطلب التعاون من جميع الأفراد لتوفير المعلومات المطلوبة للفريق المتخصص. وأما الفرق بين العزل الصحي والحجر الصحي، فالعزل الصحي هو فصل المصاب أو الشخص المشتبه في إصابته عن غيره من الأصحاء خلال فترة العدوى في أماكن وظروف صحية ملائمة للحيلولة دون انتقال العدوى منه إلى غيره. وأما الحجر الصحي فهو تقييد أنشطة الأصحاء
لفترة من الوقت حسب ما تحدده الجهات الطبية المتخصصة، ويعد الحجر الصحي والعزل الصحي من الإجراءات الفعالة التي يتم اتخاذها للحد من انتشار المرض لجميع أفراد المجتمع. وقد سبق الإسلام في إيجاب الحجر الصحي، فالعزل والحجر وسيلتان هامتان للوقاية من سراية الأمراض المعدية والوبائية. ويقصد بالحجر تحديد حرية الانتقال لكل حي تعرض للعدوى بمرض سار، وحجره مدة من الزمن تعادل أطول حد لحضانة ذلك المرض. ومدة الحضانة للمرض هي المدة التي بين الإصابة بمسبب المرض إلى ظهور أعراض المرض. فإذا ثبتت سلامة الذي حجر عليه حجرا صحيا رفع عنه الحجر، وإلا عزل لإصابته. كان فريق من الناس منذ القديم يبتعدون عمن يعلمون أنه مصاب بمرض سار تجنبا للعدوى، وكذلك كانوا يتخوفون من الدخول إلى بلدة أو قطر فيه وباء، ولكن لم يكن معروفا أنه لا يجوز أن يخرج الإنسان السليم من بلدة أو منطقة موبوءة بمرض وبائي، لأنه لم تكن الجراثيم وهي عوامل الأمراض السارية لم تكن معروفة، لا هي ولا مدة حضانة أمراضها. لذا لم يكن معروفا أن الخارج السليم ظاهرا ربما كان في دور الحضانة أو في دور النقاهة، أو كان ذا مناعة على ذلك الوباء، ولكنه من حملة جراثيمه أو من حملة الحشرات الناقلة لجراثيم ذلك الوباء، كالبراغيث المصابة بجراثيم الطاعون والقمل الحامل لجراثيم التيفوس. لم يكن ذلك معروفا، ومع ذلك فقد وضح رسول الله صلى الله عليه وسلم بنور النبوة طريق الوقاية وسبيل الحجر الصحي قبل اكتشاف الجراثيم وتعيين مدة حضانة الأمراض السارية والوبائية ب12 قرنا ونيف من الزمان، وذلك عندما نهى عن القدوم على منطقة الوباء وعن الخروج منها، فلا دخول إليها لا يتعرض الداخل إلى العدوى، ولا خروج منها فرارا خشية أن يكون السليم ظاهرا واسطة لنقل الوباء إلى منطقة أخرى. روى البخاري في صحيحه وكذلك مسلم في صحيحه عن حبيب بن أبي ثابت قال: سمعت إبراهيم ابن أبي وقاص قال: سمعت أسامة بن زيد يحدث سعدا عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا سمعتم بالطاعون بأرض فلا تدخلوها، وإذا وقع بأرض وأنتم بها فلا تخرجوا منها. فقلت: أنت سمعته يحدث سعدا ولا ينكره؟ قال: نعم. وروى البخاري ومسلم عن عامر بن سعد بن أبي وقاص عن أبيه أنه سمعه يسأل أسامة بن زيد: ماذا سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم في الطاعون؟ فقال أسامة: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الطاعون رجز أو عذاب أرسل على بني إسرائيل أو على من كان قبلكم، فإذا سمعتم به بأرض فلا تقدموا عليه، وإذا وقع بأرض وأنتم بها فلا تخرجوا فرارا منه. كما روى عن عبد الله بن عامر بن ربيعة أن عمر رضي الله عنه خرج إلى الشام، فلما جاء صرغ بلغه أن الوباء قد وقع بالشام، فأخبره عبد الرحمن بن عوف أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا سمعتم به بأرض فلا تقدموا عليه، وإذا وقع بأرض وأنتم بها فلا تخرجوا فرارا منه. فرجع عمر بن الخطاب رضي الله عنه من صرغ، وصرغ قرية في طرف الشام مما يلي الحجاز، واللفظ يجوز صرفه وتركه. وتذكر كتب الحديث أن هذا الوباء الذي وقع بالشام في عهد عمر بن الخطاب رضي الله عنه كان طاعونا، ودعي بطاعون عمواس، وحدث
في السنة 18 من الهجرة. روى البخاري ومسلم تفصيل القصة عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه خرج إلى الشام، حتى إذا كان بصرغ لقيه أمراء الأجناد أبو عبيدة بن الجراح وأصحابه، فأخبروه أن الوباء قد وقع بأرض الشام. قال ابن عباس: فقال عمر: ادع لي المهاجرين الأولين، فدعاهم فاستشارهم وأخبرهم أن الوباء قد وقع بالشام، فاختلفوا، فقال بعضهم: قد خرجت لأمر ولا نرى أن ترجع عنه، وقال بعضهم: معك بقية الناس وأصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا نرى أن تقدمهم على هذا الوباء. فقال: ارتفعوا عني. ثم قال: ادعوا للأنصار، فدعوتهم فاستشارهم فسلكوا سبيل المهاجرين واختلفوا كاختلافهم. فقال: ارتفعوا عني. ثم قال: ادعوا لي من كان هاهنا من مشيخة قريش من مهاجرة الفتح، فدعوتهم فلم يختلف منهم عليه رجلان، فقالوا: نرى أن ترجع بالناس ولا تقدمهم على هذا الوباء. فنادى عمر في الناس: إني مصبح على ظهر، فأصبحوا عليه. فقال أبو عبيدة بن الجراح: أفرارا من قدر الله؟ فقال عمر: لو غيرك قالها يا أبا عبيدة. نعم، نفر من قدر الله إلى قدر الله. أرأيت لو كان لك إبل هبطت واديا له عدوتان، إحداهما خصبة والأخرى جدبة، أليس إن رعيت الخصبة رعيتها بقدر الله، وإن رعيت الجدبة رعيتها بقدر الله؟ قال: فجاء عبد الرحمن بن عوف وكان متغيبا في بعض حاجته، فقال: إن عندي في هذا علما، سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا سمعتم به بأرض فلا تقدموا عليه، وإذا وقع بأرض وأنتم بها فلا تخرجوا فرارا منه. قال: فحمد الله عمر ثم انصرف. فتدل هذه الأحاديث الشريفة على أن رسول الله صلى الله عليه وسلم وضع أساس الحجر الصحي في مكافحة الأوبئة، وذلك بما يتلائم مع حقائق الطب وفن الصحة ومع الإمكانيات العملية في زمانه صلى الله عليه وسلم. ثم بعد أن عرفت جراثيم الأمراض السارية ومدة حضانة كل مرض ووسائل تشخيصه وطراز سرايته وانتشار وبائه، وبعد أن عرفت اللقاحات الواقية من بعض الأمراض وقوة تمنيعها ومدة فائدتها، بعد أن عرف ذلك كله، حددت مدة العزل ومدة الحجر بالنسبة لكل مرض وبائي، كما حدد من يتناولهم العزل ومن يتناولهم الحجر ونوعيته. أما بدون الوسائل العلمية المستحدثة فيجب أن يشمل الحجر عددا من الناس أضخم ورقعة من الأرض أوسع، كما أشار إلى ذلك رسولنا العظيم صلى الله عليه وسلم في تعاليمه عن الطاعون والأوبئة. إن الحجر الصحي الإسلامي في نهيه عن الخروج من منطقة الوباء يعني وقاية المناطق السليمة من امتداد الوباء إليها، خشية أن يكون الخارجون من منطقة الوباء سليمين ظاهرا، ولكنهم من حملة جراثيم الوباء أو من حملة الحشرات الحاملة لها. ولا يعني ذلك النهي ترك المسلمين عرضة للإصابة، فإن الإسلام يناديهم باتباع قواعد النظافة والطهارة وبالبعد عن المصابين بمرض معد سار. وقد يتساءل إنسان فيقول: بعد أن عرف كل شيء عن الطاعون وأصبحت أصول العزل والحجر مقررة، فهل يعد هربا من الزحف خروج من تسمح له السلطات الصحية بذلك بناء على قواعد صحية؟ والجواب لا. وقديما قال النووي في شرحه لصحيح مسلم في هذه الأحاديث: منع القدوم على بلد الطاعون ومنع الخروج منه فرارا من ذلك، أما الخروج لعارض فلا بأس به،
وهذا الذي ذكرناه يقول النووي رحمه الله هو مذهبنا، يعني مذهب الشافعية، وهو مذهب الجمهور. قال القاضي هو قول الأكثرين. ثم قال النووي قال العلماء، وهو قريب المعنى من قوله صلى الله عليه وسلم: لا تتمنوا لقاء العدو واسألوا الله العافية، فإذا لقيتموه فاصبروا. وفي الحديث الاحتراز من المكاره وأسبابها، وفيه التسليم لقضاء الله عند حلول الآفات، نسأل الله السلامة والعافية. وقد يلوذ بالكتمان كثير من المصابين بمرض وبائي هم وذووهم، ويتهربون من إعلام السلطات المسؤولة تهربا من العزل والحجر. ولذا فإن الإسلام جعل من المسلم على نفسه محاسبا ورقيبا، وأراد منه أن يكون مع الأصول الصحية، فرغبه بالطاعة وحذره من العصيان، فمنح ثواب المرابط في سبيل الله لمن التزم بالحجر راضيا ولم يخرج من أرض أو منطقة الوباء، ومنح ثواب الشهادة لمن أصيب فمات، وجعل عقوبة المتهرب من العزل والحجر كعقوبة الفار من زحف الجهاد المقدس. وذلك واضح في الحديث الذي مر في وصف الطاعون، حيث يقول النبي صلى الله عليه وسلم في وصف الطاعون: غدة كغدة البعير، المقيم فيها كالشهيد، والفار منها كالفار من الزحف. وقال صلى الله عليه وسلم: وهو لكل مسلم شهادة. رواه أحمد وغيره بإسناد صحيح. ومرتبة الشهادة أعطيت في الإسلام في الدرجة الأولى لمن يقتل مجاهدا في سبيل الله تعالى، وتلك أعلى مراتب الشهادة، ثم من يقتل دفاعا عن عرضه أو ماله، ثم لمن يقتل ظلما وتعديا عليه، ثم لمن يموت في حادثة غرق أو حريق أو إصابة بالطاعون. كل ذلك إذا لم يكن قصد الانتحار وإنهاء الحياة في نيته قبل وقوع الموت عليه، فشبهة الإهمال ليصاب فيموت طمعا في الشهادة مرفوضة لدى العاقل. إن للإسلام سبقا علميا في إيجاب الحجر الصحي ومنع الخروج من منطقة الوباء قبل قرون عديدة، من اكتشاف الجراثيم ومعرفة فائدة الحجر التي هي الحد من انتشار الوباء إلى بلدان ومناطق وأقطار جديدة، وفي التأكيد بأن الطاعون الوارد في الأحاديث النبوية هو عين المرض الوبائي المعروف في أيامنا هذه بهذا الاسم. وبذلك يتأكد لنا أن الأحاديث النبوية الشريفة والطب الحديث منسجمان في وباء الطاعون وسائر الأوبئة كانسجام باقي الأحاديث القطعية في ثبوتها ودلالتها مع الحقائق العلمية القطعية. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.